اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا دافع معنوي لكل اللاعبين ان يكونون جمهورهم، يلعبون قدام جمهورهم وقدام شعبهم. الحمد لله استعداداتنا كانت جيدة خصوصا بالبصره. عازمين ان شاء الله ان نحقق العلامة الكاملة ان شاء الله، ونطمئن مثل ما قلت لاخوان، نطمئن جمهورنا علينا، هذا هو اهم شيء ان شاء الله. درجه الرطوبة ما اثرت عليكم؟ لا، يعني هو احنا متعودين، صرنا متعودين بالعراق على درجه الرطوبه، بس ان شاء الله احنا ما يوقف قدامنا اي شيء ان شاء الله. The preparation was good. We've been training these past few days, doing very good in training. So now we come here to Basra Stadium and we're gonna make everyone proud, إن شاء الله. أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، نرحب بكم. أكيد شعور حلو وجميل من أنت تمثل منتخب بلدك، وهذا الشيء ما جاء من فراغ. أكيد أتمنى أنه أكون عند حسن الظن الكادر التدريبي والجماهير العراقية. بالنسبة للجاهزية، باكر نحاول أنه نختم المجموعة بالصدارة والعلامة الكاملة ونفرح الجمهور اللي راح يجي إن شاء الله. شبكة نجوم الرابعة، مشاهدة آمنة لكل العائلة.